السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد شهوة منها طريقة تحضير البصارة ديال الجلبانة والفول. كتجي غزالة مع زويته بلدية في هذا البرد. يا سلام، ما فيهاش مقادير بزاف، مقادير بساط بزاف، وحتى طريقة التحضير راه سهلة. يلا غادي نبداو على بركة الله. هنايا عندي واحد السلافة ديال الفول وزلافه ديال الجلبانه الخضراء اليابسه. نتوما كيمكن لكم تستعملوا الكميه اللي بغيتو على قد العائله ديالكم، تقدروا ديروا غير كاس. هنايا جبت واحد الصينيه وغادي نقي هذاك الفول. ضروري كنقيوه. كاينين شي فولات كتكون باقيه فيهم هكا القشره كنحيدوهم. بانت ليا شي فول هكا كحله او لا مسوسه حتى هي كنحيدوها، شي حجيره كنحيدوها. بالنسبه للفول ضروري تستعملوا هذا الفول اللي صغير. الا لقيتو هذا الفول الصغيور راه كيجي بنين، هو احسن من الفول الكبير وفي ساعه كيطيب ما كيشدش نهائيا الوقت. والجلبانه حتى هي ضروري ندوز عليها. بانت ليا شي حاجه هكا، شي حجيره ولا شي حاجه ماشي هي هذيك، كنحيدها. ضروري ندوزهم هكا بيدينا. صافي غادي نخويهم في البانيو ديالي. هاد البصاره راه كتجي زوينه بزاف. بغيتو تغلبوا الجلبانه على الفول كديروا مثلا كميه مضاعفه او لا العكس. بغيتو ديروا مقياس هكا قد راه كيجيو بنان بزاف. صافي هنايا غندوز باش نغسلهم. ضروري تغسلوا هذاك الفول وديك الجلبانه حتى كيتحيد منهم هذاك الدقيق ولا داك النشا اللي كيكون فيهم، راه كيكون بيض على هذا الشكل حتى كيتصفاو. غسلوهم تحت الروبيني واحد 4 ولا 5 د المرات حتى كيبان لكم داك الماء تنقى مزيان. عاد خدموا. علاش؟ حيت الا ما غسلتوهش مزيان هذاك الدقيق اللي كيكون هو اللي كيدير ديك الكشكوشه، وكتجيكم البصاره مره كيجي المذاق ديالها خايب. الا غسلتو مزيان راه ما كتكون لا كشكوشه لا والو، حتى الا كانت كتكون غير شي حاجه قليله وصافي. دابا غندوز باش نسمهم. غندير شويه د العطريه، غندير واحد نص معلقه د البزار، نص معلقه ديال التحميره والخرقوم البلدي وشويه د الملحه. كاين اللي كيطيب البصاره بلا حتى شي حاجه، بلا قوام بلا والو، كيطيبها حتى كطيب عاد كيقومها. كل واحد والطريقه ديالو. انا هكا كتعجبني، كتجي منسمه وكتجي بنينه. هنايا راني زدت الماء. كتزيدوا الماء حتى كيتغطى داك الفول والجلبانه، ما كيبقاش يبان. ضروري تغطيوه بالماء. وغادي نسد عليها في الكوكوط اولا طنجره الضغط. الا بغيتو ديروا غير طنجره عاديه راه ماشي مشكل. صافي غندير لها الصفاره وغادي نرشعها فوق النار اللي تكون متوسطه تقريبا واحد 20 دقيقه. راه هي ما كتشدش الوقت في الكوكوط نهائيا. 20 دقيقه بين ما تصفر كتكون واجده معكم. انا غنحلها معكم وغتشوفوا. وضروري تردوا لها البال. علاش؟ حيت الفول راه كيلصق من التحت. الا غفلتوا عليها تقدر تحرق لكم. ضروري تبقاو ردين معاها البال. ها هي راه تبارك الله طابت. كما قلت لكم شفتوا الفول راه كيلصق كيهبط هو لتحت. ما تغفلوش عليها حتى تحرق ليكم. اللي بغاها مثلا كيعصدها فوق العافيه كيخليها ما كيطحنها ما والو، كيرجعها فوق العافيه ويخليها كطبخ بشويه عليها حتى ما كيبقاش حس الفول. هنايا انا غنزيد واحد شويه الثومه، واحد 2 فصوص ولا 3. اللي بغى يديرها من الاول يديرها، اللي ما كتعجبوش الريحه ديال الثومه مجهده يديرها من الاول من الاحسن. انا خليتها حتى الاخر. غنرجعها حتى كطيب واحد شويه ويذوب ليا مازال شويه داك الفول تقريبا واحد 10 دقائق. وغادي ندوز هكا باش نطحنها. يمكن لكم تطحنوها بهذا الطحان. الا ما عندكمش هذا دوزوها غير في مولينكس العاديه في داك الغراف، دوروا عليها واحد 2 دورات وراها كتوجد. بان لكم الماء هو هذاك جاتكم مزيانه مزيان. بانت لكم شويه ثقيله ولا راه تقدروا تزيدوا عليها شويه ديال الماء طيب ورجعوها طبخ واحد شويه. وها البصاره ديالكم واجده. انا جاتني قياس تبارك الله. شوفوا كي جات معلكه شهوه منها. يا سلام، شي حاجه اللي زوينه بزاف وبنينه وزوينه في هذا البرد هكا للصباح الفطور ولا العشاء. ولا تقدروا ديروها حتى في الغداء مع شويه د الحوت اولا كل واحد كي ياخذها في الوقيته اللي كتعجبو. صافي انا غنخوي معكم شويه تشوفوه كي داير. كنزينها بشويه ديال الزيت البلديه، شويه ديال الكمون وشويه د الفلفل الحار الا كتعجبكم وكتجي بنينه. يا سلام. والفيديو ديالي كان هو هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش اختكم من واحد لايك، تعليق زوين. الى كنتم ما مشاركينش في القناه شاركوا فيها، فعلوا الجرس
باش يوصلكم الجديد ديالي، وحتى نتلاقاو شي فيديو جديد ان شاء الله.